الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أبين نقطة مهمة جدا وحاول السلطة الترويج لها في الفترة السابقة، إن الصراع اللي قاعد يصير في الكويت هو بين الأغلبية والسلطة أو بين المعارضة والسلطة، لكن الحقيقة اللي يجب أن يدركها الجميع أن الصراع اللي قاعد يصير هو صراع شعب ضد السلطة. اليوم السلطة قاعد تحاول تضرب المعارضة بما فيها كتلة الأغلبية، وأنهم طلعوا أطلقوا الإعلام الفاسد وتكلموا، لكن اليوم ردت عليهم الأغلبية. وللأسف الضرب مو بس من السلطة، الضرب من البعض من يدعي أنه ليس بخندق السلطة، ولكن حقيقة الأمر هو في خندق السلطة. لما يتكلم ويتهجم على المعارضة، يقول هذه المعارضة لم تقدم مشروع، هذه المعارضة متمسكة بالكراسي. ردت المعارضة: ما في معارضة بتاريخ الكويت السياسي توجه خطاب شديد اللهجة إلى رئيس الدولة. ارجعوا للتاريخ، أي معارضة كانت في الكويت وجهت رسالة شديدة اللهجة لرئيس الدولة؟ معارضة نص شبابها ونوابها عليهم قضايا، معارضة ما نزلت وانتم تدركون والشعب الكويتي يعلم ان لو اي واحد من كتلة المعارضة يقول ينزل انتخابات، شنو راح تقدم للسلطة من تسهيلات؟ لذلك نحن متمسكون بموقفنا المبدئي اللي ما راح نتزحزح عنه، اللي ندرك ان هذا الموقف مو موقفنا بس، هذا موقفنا وموقفكم، موقف الشعب الكويتي اجمع. وانا اقول رساله بسيطه اوجهها لمن شارك في الانتخابات السابقه. قالوا لكم ان شاركوا بالانتخابات وطلعت ناس في السلطه على اعلى المستويات وقالت ان هذا المجلس في 3 شهور راح ينجز انجازات عظيمه، و6 شهور شفتوا انجازات المجلس. واقول رساله كذلك وهمسه الاذن لبعض من قاطع الانتخابات السابقه والان يراود او يفكر ان يشارك. اقول له شنو يتغير؟ شنو يتغير في الموضوع حتى تشارك؟ طلع مرسوم ضروره، تحصل المرسوم، نعرف احنا المصدر واحد. قناعة الشعب الكويتي الداخلية ما يحتاج تطلع حكم محكمة ولا غيره، احنا عندنا قناعة راسخة ان النظام الانتخابي لا يجوز العبث فيه، هذا حق السلطة التشريعية. اي تحايل او تزيين لهذا العبث غير مقبول، حتى ان قلت هناك احكام من المحكمة الدستورية. هذا قناعة أصبحت عند الشعب الكويتي، غير ذلك غير مقبول. وأنا أقول حق الناس اللي قاطعوا الانتخابات في 1/12 واليوم يفكرون أنهم يشاركون. حنا سنة كاملة طلعنا، انطقينا وانضربنا في المقطعات، إعلاننا في السجون. ليش كل هذا؟ ما كنا بعد المرسوم نقعد في بيوتنا ونروح نطعن في المحكمة الدستورية وننتظر القرار. اللي قاعد يتحجج بحكم المحكمة الدستورية كان قاعد في بيتك وما طلعت وما شاركت في الحراك على مدى سنة وقدم طعن للمحكمة الدستورية، وبعد ذلك تقبل بحكم المحكمة الدستورية. لكن احنا اليوم نقبل بقناعاتنا، ما نقبل بغير ذلك، قناعاتنا المترسخة. واقول لهم بيت للاخوان المترددين: انا اخوف ما اخاف ان ينطبق عليكم بيت الشاعر: اصبحت مثل معايد القريتين، اصبحت مثل معايد القريتين، لا صاد خير لا سلم من ملامه. انت اليوم
اليوم اقنع نفسك من داخل، لا تسوق مسببات غير منطقية. لا تقول والله اليوم حكم المحكمة الدستورية وغير ذلك. حكم المحكمة الدستورية لنا ملاحظات عليه وراح نقولها. حنا اليوم لازم نتكلم صوت عالي. هناك تساؤلات، والمحكمة الدستورية على المحك والقضاء على المحك. واخر مهزلة صارت اليوم، عبد الحميد نشدي يتقدم بطلب تفسير ويسحب طلب التفسير. هذا ضحك. اللي يبي يطوع مؤسسات الدولة ليفرض دولة المشي خلينا نقول له معصي. واقرا التاريخ جيدا. تحاول ان تسخر القضاء وغير القضاء لصالحك، لا. واحنا نسال المحكمة الدستورية سؤال منطقي. اليوم مبررات مرسوم ضروره هي نفسها ردود المحكمة الدستورية للتأكيد على دستورية الصوت الواحد، تقريبا نفس المبررات. لكن أنا في مبررات المرسوم الضرورة ممكن التمس عذر، أقول لأن مرسوم الضرورة طلع بمبررات اللي هي الحفاظ على الوحدة الوطنية وحقوق الأقليات. نقول ممكن نقبل مبرراته لأن ما تم تطبيق هذا الصوت الواحد. لكن المصيبة إن حكم المحكمة الدستورية يجي يأكد بعد 6 شهور. يعني لما طلع المرسوم ما كانت نتائج الصوت الواحد، ما كانت نتائج انتخابات الصوت الواحد واضحة لنا. لكن لما جاء حكم المحكمة الدستورية بعد 6 شهور كانت واضحة الأسباب. لما يتكلمون عن الحفاظ على الوحدة الوطنية، أي وحدة وطنية؟ ونتكلم بصوت واضح. اليوم من يدعو للمشاركة بالانتخابات من أبناء الكويت من الطائفة السنية ايش قاعد يقولون؟ قاعد يقولون لا تخلونا للشيعة، وهذه حقيقة. عدل كلامي ولا مو عدل؟ قاعد يقولون لا نخليها للشيعة، والشيعة يقولون لازم نرجع كراسينا، والقبائل يقولون لازم نرجع كراسينا. وصار تفسير المحكمة الدستورية غلط بغلط. اليوم الوحدة الوطنية تضرب من خلال مرسوم الضرر. لذلك لن نقبل. احنا اليوم رفضنا مرسوم الضرورة من رئيس الدولة، ولا نقبل كذلك من المحكمة الدستورية تعطي صبغة شرعية للتفرد بالقرار. وانا اقول كذلك بعد للاخوان اللي قاعد يروجون لقضية المشاركة، اللي قاعد يستشهدون في مثال او في مثال اينشتاين لما عرف الغباء. يقول الغباء هو ان تفعل الشيء مرتين بنفس الطريقة وتنتظر نتائج مختلفة. أنا أقول الكلام هذا ما يوجه لنا. الكلام هذا، المثال هذا يوجه للحكومة، لأن المعطيات أو التجربة اللي صارت في الصوت الواحد رد الشعب الكويتي وضعتهم لهم. ما قدروا يقبلون بوجود هذا المجلس. لذلك هذا المثال لا يقع على المعارضة والمقاطعة، يقع على المشاركة. لما نتكلم اليوم عن المحكمة الدستورية، أنا بسأل سؤال: شنو دور المحكمة الدستورية أو شنو موقف المحكمة الدستورية والقضاء بشكل عام من التسريبات اللي طلعت على الحكم القضائي؟ اليوم أنا إذا بعرف أي حكم قضائي أتابع أحمد رجال الله بصراحة. أي حكم قضائي في الكويت أتابع أحمد رجال الله شنو يقول وشنو يكتب، لأن أحمد رجال الله قاعد يكتب الأحكام القضائية قبل 3 شهور 4 شهور. لما يقولون كذلك احترموا قرار المحكمة الدستورية. المحكمة الدستورية مو بس تنظر في الطلبات، لا، اللي ما احترم المحكمة الدستورية الحكومة لما قدمت طلب بخصوص قانون 42 على 2006 وحصنت هذا القانون. هني التلاعب. يجب ان يكون لرجال القضاء دور واضح، ان السلطة قاعد تستخدم القضاء في تمثيلية سخيفة زهد منها الشعب الكويتي. لذلك هناك تساؤلات كثيرة وانا اطرحها واتمنى القى لها اجابة. رئيس المحكمة الدستورية المستشار الفاضل
لماذا لم يكن في محكمة التي نظرت في دستورية الصوت الواحد؟ هو أقدم رجل في القضاء، وهذا الموضوع كان يهم الشعب الكويتي مفترق طرق. لماذا المنشد لم يكن عضو في هذه اللجنة؟ والسؤال المنطقي الآخر، لماذا خرج عادل بورسلي المستشار وهو كان حاضر جلسات المرافعة لكن جلسة الحكم انسحب؟ هذا تساؤل يطرح أي مواطن كويتي. ايش قاعد يصير في المحكمة الدستورية؟ شنو اللي قاعد يصير؟ الناس اليوم تسولف في دواوينها الخاصة وتتكلم، ثقوا بالله إذا ما أصلحت الأمور الناس تطلع تتكلم بالشارع. لماذا نقاطع؟ أنا أقول السؤال منطقي، مو لماذا نقاطع، السؤال منطقي لماذا نشارك؟ السؤال منطقي لماذا نشارك؟ حنا نقاطع لأن نرفض الحكم الفردي باختصار. اليوم مرسوم الضرر، مرسوم الصوت الواحد هو نموذج للحكم الفردي. احنا ما عندنا مشكلة ترى مع الصوت ولا الصوتين ولا ثلاثة، عندنا مشكلة من اللي يشرع، من اللي يتدخل في النظام الانتخابي. وثقوا بالله إذا سكتنا عن هذا التجاوز والله بالله يلعبون في الكويت لعب. لذلك لن نقبل، احنا مستمرين، ما نقبل ان يكتب التاريخ في يوم من الايام وكلكم يعرف شنو صار في 90 اللي نزلوا الانتخابات الوطني لهذه اللحظه وهم يعيرون بدخول الانتخابات. احنا ما نقبل كذلك ان ابنائنا واحفادنا، ولا نقبل ان التاريخ يكتب اننا خضنا هذه الانتخابات، انتخابات الصوت الواحد، انتخابات التفرد، انتخابات الحكم الفردي. لذلك نحن مستمرون في حراكنا ومقاطعتنا. والبعض يسأل يقول بعد المقاطعة شنو الحل؟ انتم الحين احنا ما عندنا مشكلة بنقاطع، بعد المقاطعة شنو؟ أنا أقول إننا مستمرين في المقاطعة وراح ننزل للشارع ونحمل معنا التعديلات الدستورية والإصلاحات حتى على القضاء. راح ننزل للشارع، ما راح نقاطع ونقعد في بيوتنا، راح نواصل. وأنا أعطيكم نقطة مهمة جدا، إن عمر الإصلاحات السياسية في الكويت وغير الكويت لا تفرض الإصلاحات السياسية إلا من خلال الشارع. وهناك مثال بسيط، لما أحكموا السيطرة على مجلس 2009 ايش كانوا يقولون؟ لما كانت عندهم أغلبية في مجلس 2009 كانوا يقولون أي شيء عندك تفضل روح استجوب، رجاء لا تطلعون برا ساحة إرادة، في برلمان عندك فعل أدواتك الدستورية. قال الكلام هذا لأن عندهم أغلبية، لكن في النهاية من اللي فرض إرادة الشعب؟ أقلية مجلس 2009 ولا فرضت إرادة الشعب من الشارع؟ طلع الشعب الكويتي فوق 100,000 في ساحة إرادة وفرضوا إرادتهم على أكبر راس في البيت. لأن في الكويت لا إرادة إلا إرادة الأمة. اصحوا يا أسرة يا حاكمة، اصحوا وشوفوا ايش قاعد يصير في البلد. احنا ما راح نقبل اللي تكرر في 90 لما غيبت إرادة الأمة وجبتوا مجلس سوري وقلتوا سحابة صيف راحت الكويت. لن نقبل بالإسلام، ما راح نقبل انك تغيب إرادة الأمة. وأنا أقول لكم أنتم مسائلين أمام الله، أقسم بالله إذا قعدتوا بيوتكم لسيناريو 90 يتكرر وما راح ينفعهم صف
نذهب باتجاه المشيخة. الشعب الكويتي واعي، صبر لفترة معينة عشان تصلحون خطاكم، لكن في النهاية لن نقبل بالحكم الفردي، في النهاية لن نقبل الكويت تضيع، في النهاية ما راح نقعد في بيوتنا، راح نواصل حراكنا في الشارع، واللي يقول خلاص هذا امر واقع تحصل المرسوم تبون تسوون شيء دشوا الانتخابات وصلحوا. وانا اقول الكلام هذا للشعب الكويتي وتحديدا المتدينين منهم، دعاة طاعة ولي الامر. قدمنا في مجلس المبطل الاول 44 نائب مشروع بقانون تغليظ العقوبة للمسيء للذات الالهية والرسول صلى الله عليه وسلم، وردنا به. الان لو وصل 44 نائب، لو وصل 55، خيار الابطال موجود وخيار الحل موجود، ولكن الشعب عنده خيار، عنده بعد إرادة الله سبحانه وتعالى نفرض إرادتنا بالشارع ونفرض إرادتنا بتلاحمنا. والله يضربونكم، يفرقون، مو بس قبل قاعد يقول يضربون الطائفة الشيعية بالسنية والحضر البدو، قسم بالله راح يضربون القبيلة بين بعضها، وراح يضربون العوائل، فما راح نسكت، راح ننزل للشارع ونفرض إرادة الشعب الكويتي ونصحح مسارد الأسرة ما تحركت ووقفت هذا العبث. الشعب الكويتي بعد الله سبحانه وتعالى هو من يوقف هذا العبث. وفي الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه. والسلام عليكم ورحمة الله.